شجع منو؟ العراق. شجع منو؟ العراق. منين؟ منين انت؟ هو من الكويت، رمودي وتاج راسي من الكويت، نتشرف فيكم وكل اهل الكويت، من الصغير للشيخ، الكويت قاطبة على الراس. بس سؤال، شو توقعاتكم اليوم عن المباراة؟ مين اول مرة من الكويت؟ اولا انا من محافظة الفروانيه، هذا اولا. ثانيا، اهلا اهلا وسهلا، ميت مرحبا، كل عراقي تاج وعلى راسي، عراقي عراقي فرد فرد. والف نعم من كل اهل الكويت. واليوم ما تفوز اليوم ما اليوم يفوز. نفوز العراق ما يفوز ونسوي اليوم. لكم قوسي سمك. اليوم ما يفوز الله العراق. وكيل، اليوم نفوز. انت شجع، انت كويتي والنعم من كل اهل الكويت، شجع منو؟ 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 كويت، كويت، منو؟ كويت، منو؟ كويت. منو؟ عراق. منو؟ عراق. حيو قوسي سمك اليوم نسوي لكم. الله وكيل، اليوم نسوي لكم قوسي سمك. جماهيركم ما يطلعوا على قوسي سمك اليوم، ها؟ هاي الفوز لنا محسوب، ما نطيب. تحياتنا لكل اهل الكويت من الصغير للشيبه.